عدنا والعود احمد. المهم خرجنا انا مع الحبايب، راكم تشوفوا السلاح والحقره صاحبي. انا منا وخونا راه يصيد ثاني هاوليك منا. المهم تبان حجره تبان حجله نطربقوا لها جدها، وخوكم طالق العطاي من اللور وجيلي وكاع صياد ماهر وخلاص. المهم بلاصة زينة، وكان نحبسو نكملو لكم التصوير خاوتي. صلوا على رسول يوبا.